رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه ويا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه يا رب صل على محمد أشرف البدر في الكون أشراق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد من بالسخا والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا
والثام يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صلى الله عليه إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله قوي سلطان الواضي برهان المبسوط بالوجود كرم وإنسان صلى الله عليه تعالى مجد وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وتوى عليه علما وبسط له من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة فأرسل إليه أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادة الزادية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرف في عوام الشهادة والغيوب فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإنسان صورة كاملة ظهر في هيكل المحمود صلى الله عليه وتعتمد بوجود أكناف الوجود وتغزت برد الأعوال باتغاز تكريم اللهم صل وسلم أصرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك تجلى الحق في عالم القدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع الحمد الذي لا تنحسر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان يتشرف بوجوده ثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على ذا الحبيب يا لقلب سرورك توالى بحبيب عمن لنا من والا جل من شغف الوجود بنور ومغى الكون بهجة وجمالا قد ترقى بالحسن على مقام وتنافي مجده وتعالى لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيغ الضلال وهو بفعل ما
قدرا ورفعة في شؤوني وكمالا، فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معاني الجنان. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود خلق نور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلى الله عليه وتلقها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان، تثبت بها الصدور من الإيمان قواعد مثله على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبدا صادقا في قوله وفعله ومبلغا عن الله ما أمر بتبليغ لخلقه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ رسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة جادل المستبصرين سراجا وقمرا منيرا، وما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما وسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى تحيات وأوساعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبغز فيها في قلة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن خدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به، فينقصد في قلب نور سر التعلق به وحبه، يكتب بها بعناية الله بحسبه وعلى آله وصحبه الذين انتقوا صوت المجد بقربه وتفيعوا ظلال شرف الأصل بأنه وحبه، ما أبتغى الأكوان بنشر ذكراه النسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار تحسين البشر الكريم بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت بيت التصوير بالعالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حامل بنصب الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتلقى ذلك الجمال الميمون بالأصلاب الكريم
التريمة والبطون، وما من صلب ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة. وهو القمر التام الذي يتلقى في بروجه لتشغف في موطن استقراره وموضع خروجه. وقد قضت الأقدار والزليط بما قضى، وأظهرت من سر هذا النور ما أظهر، فخصص به من خصص، وكان مستقر في الأصلاب الفاخرة وأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم شهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأبطار ظهور وبهر، فتعلق الهمة راقين لهذه الحضور من يقوم في هذا القطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور المعروف. من كانت الأنسلة ببعشر معشر أوصاف ذلك الموصوف تشويقا لسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين، وإلا فأن تعرف الأقلام عن شؤون خير لنا، ولكن عزني لا تبين معبد من سر أشرف المخلوقين، وما قام الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين، وبقي غايته في الكون منشورا على ممر الأيام والشهور والسنين، دع التعلق بهذه الحضرة الكريمة، فلعد التشوق إلى السماء صوفها العظيمة، فلعل الله ينفع به المتكلم وسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم وسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم وسامع، فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع، فيتوهان بغور ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على آله. وعلى آل سيدنا محمد النبي صلى الله عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه النبي صلى رب العالمين أفراد صلى عليه النبي صلى عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه النبي يا من ودنا له القمر ونزل صلى عليه النبي صلى سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وأجمل منك لن وأطيب منك لدد النساء خلقت مبرأ من كل عيب
من مثلكم لرسول الله ينتسب ليت الملوك لها
نسبوا من مثلكم لرسول الله من مثلكم لرسول الله من مثلكم لرسول الله ينتسب ليت الملوك ليت الملوك لها من جدكم نسبوا ما للصنعة ما للصنعة أحزاب بجانبكم هذا هو الشرف المعروف والحسب ساداتنا القرب من أهلاء فاطمة طوبى لمن كان للزهراء ينتسب من أسر فاطمة أنعم بفاطمة من أجل فاطمة قد شرف النسب الله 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 أكثر بذكر الله وصحب رجال الله أكثر بذكر الله وصحب رجال الله حتى تبقى بالله ثم تبقى بالله الله الله
كفاني علم ربي من السؤال وفي يدي فدعاني واهدهاني شهيد الاغفر لغالي الله الله أنت تعلم كيف هاني ودين الفتح على قلبي من حضاها الواسم غالي الله على زين الوجود من ساد طيبا وخير في جارود ألف صلاة على زين الوجود من ساد طيبا وخير في جارود ألف صلاة على زين الوجود من ساد طيبا وخير في جارود ألف صلاة على زين الوجود من ساد سلام يا سلام أرنا وجه الحبيب في المنام وأدم ربي الله يا ربي وأدم ربي عليه بصلاة وكذب اللي لنا أوفى صلى وأدم ربي عليه بالصلاة وكذب اللي لنا أوفى صلى ألف صلاة على زين الوجود من ساد طيبا وخير في وخير في جارود اللهم صل وسلم وبارك على
قد آن للقنا أن يخوض ما حفظ فيه الأنامل مما استفاد الله من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائه الذي أحسن الشمائل. فهنا أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحديث من أخبار وآثار يتشرف بكتاب القلم والقرطاس وتنزه بحدائق الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الحديث المشهور أن أول شيء خلق الله هو النور مودع في هذه الصورة. ونور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخذ عبد الرزاق بسند عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني أن أول شيء خلق الله قبل الأشياء. قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بنور. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنهما أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين بخلق وآخرهم بالبعث. وقد عادت الروايات بأن أول خلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة أبدية لها ملاحظة خفية اختص من شاء من البغية بكمال الخصوصية فاستغدر هذا النور المبين أصلا وبطون من شرب من العالمين. فتلقى هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصل في يد العلم القديم إلى من خصص بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب للقدر العظيم وملته أبيكم في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقى صلب عبد الله فألقى إلى بطنها عندما شاءوا معونة محافظة على ورد عنها حمدا خفيفا لا تجد صلاة تشكو منه ألما ولا عللا حتى ما غشر بعد شر من حمده وقرب إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا عالم قيود فضل وتنتشر في آثار مجلس صميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم شاقة إلى انتقاط جوائز الكنوز. فكل دابة لقريش نطقت بفصل العبارة معلنة بكمال البشارة. وما من حمل حمل في ذلك العام إلا أتت بحملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متنفخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروز من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقل في البطون والظهور. وأظهرنا في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز اللهم صل وسلم وتسليم على سيدنا محمد الرؤوف الرحيم. وسلم فحين قربا على السماوات الملائكة بتبشير للعالمين تعيش ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله
وبلغ بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم له من الشهب بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضور وجود هذا المولود فانطلق صبح الكمال من النور المحمود ودعنا لله بتعظيم وسجود صلى الله على محمد صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس برسول الله وسرور قد تجادى الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك فضربوا يعلى المساني فهزار اليمن غارا واستديئوا بجمال لرسول الله فاق في الحسن تفرى الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفض حيث أوتينا طاعة برسول الله جمع الفقر المعافى الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا فلرب كل حمد مرحبا جل أن يحصره العد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا إذا حبنا بوجودي مرحبا مصطفى هادي محمد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا حسيني يا
بك إن بك نسعى وبجاهي يا إلهي جد وبلغ المقصد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وبجاهي يا إلهي يا الله جد وبلغ المقصد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ودينا نهج سبيلك يا الله كي نسعى ونرشد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي بلغنا بجاهي يا الله في جوار خير مدعى يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي مشفى وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام المستمر كل حين تجادى طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوا على النبي محمد ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابة البطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا أوصاهم بالمؤمنين حلما ورفقا وغمه فلا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق الصالح واللفظ المحتوي على المعنى الجزيل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق غير باليتيم وأغملا وله معاصر الأخلاق الهيبة القوية التي تبتعد عن أبويس الأخلاق من البغية
ومن الشتيم تعترق والمنازل وبعظم ذكر تطيبت المجالس والمحافل فهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنبغي في خلق وخلق كأشرف الخصوصية وما من خلق من بقية محمود إلا وهو متلك عن زين الوجود أجملت بوصف الحبيب والشان ولو علا في مجد ومكان أوصاف عز فتعالى مجد أخذت على نجم سؤال بعنانه وقد انقصت القلم بتدوي ما قد عم بمقام مولد النبي الكريم فحكاية ما كان الله هذه هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم وخلق العظيم أصلا من أن نمسك عدة الكلام في هذا المقام وقع السلام على سيد لنا السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يسر ختمك ويحسن التقديم وعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولما نظام بكم من دراهم أوصى محمد وقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم جعل سعي فيه مشكورا وبنبي محمودا يكتب عمل بعمل مقبولا وتوجه بتوجه خالصة وصلات موصولا اللهم يا من إليك تتوجه العمل فتعظ ظافرا على باب عزة تحضرها وتشامل الفيضات الغامرة نتوجه إليه بأشهر سائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمل رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة وصدى أمانتك وحبيب سرك وحامل غاية دعوتك الشاملة ألا بأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأخلاق في كل موطن من موطن قرب ومظهر قاسم إمدادك لعبادك سير رشادك لآل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة ربه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جهد النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقام العظيم أن تلاحظنا بحركاتنا وسكنتنا بمعنى عنايتك وأن تحفظنا بجميع طوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وأحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف قربي إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحرنا في منيتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباع من السالكين لحقك وحكيمين المهدين ولحدك من الحافظين اللهم إنا لنا معا برحمتك خاصة ولا تحرمنا ظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمن بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مشفعين أن تقابل المظلم منا بالغفران أن تقابل المظلم منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان وسائل بما سأل والمؤمن بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووزغ وولاه وظاهر ومغفرة وشرجة أولادنا ووالدينا علاقتنا ودينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إجابة الجهاد وأدم غاية القلب جميع أقطار منشورة ومعلم الإسلام والإيمان بهذه معمورة معنا منصورا واغفر اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقابل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين ومن شر المعتد والظالم والمفسد العدل بالحق بجميع والأقدار عيد بتأييد من عندك ونصر على المعادين من المنافق والكفار واجعلنا يا رب بالإحسان من جميع البلايا
واجعلنا يا رب بالإساس من جميع البلايا، واجعلنا يا رب بالإساس من جميع البلايا، يعزمك من الذنوب والخطايا، لنا بالأعمال بطاعتك وصدق بخدمة قائمين. فإذا توفيتنا وتوفنا مسلمين ومؤمنا واختمنا منك بخيرنا أجمعين. صل وسلم على هذا الحبيب المحبوب أسأل الأرواح والقلوب على آله وصحبه من سوى آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. تحليل. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله أحد الله الصمد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق وقبل من شر النفاثات وقبل من شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه اللهم وسلم. صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه سبحان وسلم. الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان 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 الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على نبيك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على نبيك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على نبيك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وبلغ وتقبل ما قرأناه من القرآن العظيم ومهلا من قول لا إله إلا الله من سبحانه وقال سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وصلى على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس مباركة واصلة ورحمة نازلة
صدقة متقبلا قديما إلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أبي أخواني من الأنبياء والسلام صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين ولن كلنا صحابة رسول الله أجمعين ووالدنا ووالدكم وأمتنا وأمتكم وأمة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى غيره سيدة خديجة بنت المعصوم إلى الضرة بنت إسماعيل وإلى بشيرة بنت سيوف إلى اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة منازلهم وساكنهم يا ارحم الراحمين اوصل اللهم ثواب ذلك منا اليهم وجمع ستلال بين ايديهم اللهم يكن لهم من النار وحجابا لهم من النار وشغال لهم من النار وفكاكا لهم من النار اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورة من فوق النيران ربنا اتنا في الدنيا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أما بعد. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sudah berada di penghujung daripada bulan Dzulqa'dah. Bulan yang mana ke-11 daripada bulan-bulan Hijriyah. Dan akan menghadapi bulan daripada namanya bulan Dzulhijjah, ya, bulan Dzulhijjah. Jadi di dalam Al-Quran disebutkan inna iddatal syuhur indallahi 12 syahran. Sesungguhnya jumlah daripada bulan-bulan di sisi Allah Subhanahu wa taala itu ada 12 bulan. Minha daripada 12 bulan itu arba'atu hurum. Ada 4 yang dikatakan bulan haram, ya. Yang pertama adalah bulan Rajab, sudah kita lewatin, ya, bulan Rajab sudah kita lewatin. Dan yang akan kita lewati ini sudah kita berada di bulan Dzulqa'dah, ya, bulan Dzulhijjah dan bulan Muharram, ya, 3 bulan yang berturut-turut. Nah, inilah bulan haram. Jadi bulan haram ini dikatakan haram itu bukan haram dalam artian jelek. Haram ini artinya haram di situ ada perkelahian, peperangan, pertumpahan darah, ya, bertumpah darah di situ, itu namanya haram, ya, di bulan-bulan ini. Nah, sehingga pada bulan-bulan haram ini pada zaman dulu orang-orang Arab sana itu mereka apabila masuk di bulan haram ini mereka tidak ada peperangan di situ. Ya, stop, mereka istirahat. Nah, sehingga kalau kita saat ini itu bulan haram itu adalah bulan yang mulia, ya, bulan yang mana dimuliakan oleh Allah. Kenapa? Karena di situ ada beberapa kejadian-kejadian dan memang Allah muliakan di situ, sehingga pertumpahan darah di situ pun tidak dibolehkan. Peperangan pun di dalam bulan-bulan itu tidak dibolehkan, sehingga Allah muliakan itu. Ya. Nah, Dzulqa'dah sudah akan kita lewatin. Beberapa hari akan kita masuk di bulan Dzulhijjah. Dan bulan Dzulhijjah ini dikatakan Dzulhijjah artinya bulan haji. Ya, bulan haji. Sehingga disebutkan di situ bahwa beberapa hari, ya, di situ ada beberapa hari yang dimuliakan sama Allah. Ada di situ dikatakan tanggal 9 Dzulhijjah, yaitu dikatakan namanya hari Arafah. Hari Arafah itu disebutkan hari yang mana di situ adalah afdalul ayyam. Ada dikatakan di situ juga adalah sebaik-baiknya hari, ya. Ada juga yang dikatakan yang lain. Dan paling di situ disebutkan afdalul doa, doa Arafah. Sebaik-baiknya doa yaitu adalah doa yang dipanjatkan di padang Arafah, ya, di padang Arafah, atau doanya Arafah. Apa doa Arafah? Doa Arafah itu bukan ada di situ meminta, ya, ada minta mobil kah, atau minta rumah kah,
atau minta apalah, tidak. Tapi di dalam doa Arafah itu cuma ada pujian. Ya, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Cuma itu saja doanya. Apakah di situ ada meminta? Enggak ada. Memohon? Enggak ada. Yang ada cuma memuji kepada zat yang bernama Allah. Di situ cuma ada, di situ kita memuji akan zat yang bernama Allah. Ya, karena pujian ini beda dengan meminta. Kalau meminta kan anunya, ya. Tapi kalau kita awali dengan memuji, memohon, ya, memuji, kemudian kita memohon, maka insya Allah Allah kabulkan. Coba kita lihat, setiap doa itu diajukan kita membaca alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Artinya pujian bagi Allah kita dulukan dulu, baru kita belak meminta apa-apa terserah. Setelah kita memuji kepada Allah, setelah kita memuji kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baru kita meminta. Nah, sehingga disinilah bahwa afdhalud doa doa Arafah. Itu doa yang mana dipanjatkan di padang Arafah. Dan di situ disebutkan padang Arafah itu adalah padang yang mana di situ berkumpulnya umat Islam dan banyaknya orang berkumpul di situ, sehingga doa yang dipanjatkan di situ insya Allah Allah kabulkan. Ya, insya Allah Allah kabulkan. Nah, sehingga disitulah puasa yang bagi orang yang tidak berhaji disunahkan, dianjurkan untuk berpuasa di hari Arafah itu. Nah, kalau orang yang menunaikan ibadah haji itu tidak dianjurkan. Tapi bagi orang yang kita berada di luar daripada tanah haram atau tidak berada dalam manasik haji, maka kita dianjurkan untuk berpuasa. Ya, karena itu adalah puasa Arafah itu afdol. Ya. Puasa Arafah itu adalah afdol. Apalagi kita awali dengan tanggal 8, kemudian tanggal 9, tanggal 10, 11, 12, 13 itu nggak boleh kita berpuasa. Ya, tanggal 10, 11, 12, 13 di bulan Dzulhijjah kita tidak dibolehkan untuk berpuasa. Nah, jadi Bapak Ibu hadirin wal hadirat, sehingga pentingnya kita berada di bulan Dzulhijjah ini itu dimuliakan sama Allah, maka kita banyaklah mengambil kesempatan. Banyak sekali kesempatan yang Allah berikan di dalam bulan Dzulhijjah itu, sehingga kita dianjurkan untuk mengambil kesempatan itu. Ya, untuk mengambil kesempatan itu. Nah, maka bertepatan juga pada bulan Dzulhijjah ini ada peringatan haul daripada guru, daripada Datuk Kelampayan. Ya, jadi Datuk Kelampayan itu punya guru, dan murid-murid beliau Datuk Kelampayan ini berguru kepada Syekh Muhammad bin Abdul bin Salman Al-Madani. Ya, jadi Syekh Salman Al-Madani ini punya murid-murid, yaitu salah satunya daripada Datuk Kelampayan adalah Syekh Muhammad Arsyad bin Abdul Al-Banjari, kemudian Syekh Abdul Wahab Al-Bugisi, Syekh Abdul Somad Al-Palembangi, dan beberapa lagi. Ya, nah sehingga disinilah pada bulan Dzulhijjah ini kita peringati akan haul itu. Ya, karena salah satu guru kita, salah satu daripada guru kita itu adalah Abah Guru Sekumpul. Beliau juga adalah salah satu pemegang daripada Tarekat Samaniyah, dan juga dikatakan beliau juga termasuk orang yang menerima daripada ijazah daripada Datuk Kelampayan, dan Syekh dan Abah Guru ini sampai ke Datuk Kelampayan dan sampai ke Syekh Salman Al-Madani, silsilah beliau, nasab keilmuan beliau, sehingga sebagaimana guru kita melakukan haul, ya, memuji atau memperingati akan haul daripada guru beliau itu Syekh Salman Al-Madani, maka kita pun juga mengadakan, ya, karena kita mengikuti pada guru kita. Ya, kita mengikuti daripada guru kita, dan harapan kita mudah-mudahan apa yang kita lakukan menurut atau mengikuti daripada guru kita, mudah-mudahan itu adalah salah satu ciri atau tanda daripada
daripada cinta kita kepada guru kita. Ya, kalau kita sudah cinta kepada guru kita, mudah-mudahan nanti di yaumil qiyamah kita diakui sebagai murid beliau, dan insya Allah mendapat syafaat daripada guru kita, dan sampai nanti mendapat syafaat daripada Nabi kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi insya Allah nanti setiap majelis kita malam Selasa atau malam Jumat kan, nanti kita baca syair ya Syekh Salman, apa ya Syekhona ya Salman ya, dan seterusnya ya. Jadi insya Allah pada malam Jumat yang akan datang ini kita mulai ya, kita mulai, dan malam Selasa yang akan datang juga kita memuji akan Syekh Salman Al-Madani. Kenapa kita memuji? Karena madhul syuyukh atau madhul syekh min Abdul Qurubat. Kita memuji akan guru kita itu adalah sebaik-baiknya akan jalan yang akan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi memuji guru adalah salah satu jalan untuk sampai kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, mudah-mudahan Allah berikan umur yang panjang kepada kita semuanya. Allah berikan kesehatan kepada kita semuanya. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat kita, hajat dunia maupun hajat akhirat. Dan kita doa mudah-mudahan Abah Mama diberikan kesehatan, keafiatan, dan juga yang Acil dan seluruh yang membantu memasak akan konsumsi pada malam hari ini. Mudah-mudahan segala hajat-hajatnya dikabulkan oleh Allah. Mudah-mudahan rezekinya diluaskan oleh Allah. Mudah-mudahan segala apa yang diharapkan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fi sadina wa ziyadatan fi ilmina wa baghatan fi rizqina wa tawbatan qabla al-maut wa shahadatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa fadlan hisab wa min al-'adab nasiba min al-jannah warzuqna nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aktub السلامة والصحة والعافية علينا وعليكم وعلى عبدك الحجاج والجزاد والزوار والمسافرين في البر والبحر من المسلمين قنا شر الظالمين وانصرنا على القوم الكافرين يا مجيب السائلين واختم لنا منك بخير يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.